سرعة 1000 كيلومتر في الساعة لم تكن ترضي غرور الطيارين. كانوا يشعرون كما لو أن في الجو جدارا يفرمل متعة التحليق وسرعته، بل إن جدار الصوت يقف سدا أمام طموح البشر في التحليق بسرعات قياسية تختصر المسافات بين جنبات الأرض. عام 1947 غيروا تصميم الطائرات. حقق الطيار الأمريكي تشاك ييجر نصف الحلم وطار بسرعة 1127 كيلومترا في الساعة، محطما حاجز الصوت لأول مرة في التاريخ. فما هو جدار الصوت بدويه الهائل؟ وما هو مخروط ماخ الذي تشكله الطائرة عند تلك اللحظة؟ قبل أن نجيب دعونا ننصف ذلك المخلوق الذي سبقنا في تجاوز سرعة الصوت واستثمارها. إنه الجمبري أو القريدس. بكلاباته هذه يستطيع إحداث فرقعة أسرع من الصوت تولد دويا وموجات طاقة كفيلة بقتل فريسته عن بعد. نعود إلى موضوعنا. في لحظة ما وأثناء استمتاع الناس بالعروض الجوية يسمعون دويا انفجاريا هائلا يرافقه تشكيل مخروط حول الطائرة. هنا يكون الطيار قد اخترق حاجز الصوت بسرعة تزيد على 1300 كيلومتر، وتصل السرعة إلى ضعفي هذا الرقم. وفي تجارب حققت طائرات تعمل بالدفع الصاروخي سرعة تزيد على 6.7 ماخ، أي أكثر من 7200 كيلومتر في الساعة. وهذا يعني أن بمقدور الطائرة أن تقطع المسافة بين القاهرة وجنوب إفريقيا بساعة واحدة. الطائرة التي تخرق جدار الصوت تنتج عنها موجة تصادمية تصدر صوتا هادرا، إلا أن الطيار لا يسمع هذا الانفجار أبدا، لأنه ببساطة قد سبق الصوت الذي أصبح وراءه ولا يستطيع اللحاق به. ويتشكل مخروط ماخ بسبب حصول كثافة هائلة نتيجة الانخفاض السريع جدا بدرجات الحرارة خلف الطائرة. ويكون هذا المخروط أكبر وأوسع كلما كان الجو مشبعا بالرطوبة. خرق الطائرات لجدار الصوت فوق المناطق المأهولة ممنوع منعا باتا، ويعتبر في حال حصوله هجوما مؤذيا، لأن الطاقة الناجمة عن موجة الصدمة تشكل ما يعرف بسجادة الدوي بين الطائرة والأرض، مما يسبب ضيقا وضغطا كبيرين على البشر والحيوانات الموجودة في نطاق هذه السجادة، إضافة إلى إلحاق أذى كبير بالمباني والشبابيك والواجهات الزجاجية. شركات عدة في العالم تعمل على إنتاج نموذج من الطائرة المدنية خارقة لجدار الصوت يسمح للكثيرين بالسفر بين القارات بأسعار درجة رجال الأعمال وبكلفة أقل، خاصة أن الوقت بالنسبة للكثيرين يعني المال. والسفر من لندن إلى نيويورك ب3 ساعات بدل 6، أو من طوكيو إلى سان فرانسيسكو ب5 ساعات بدل 10، كل ذلك سيعطي فرصة لأصحاب الأعمال لحضور اجتماعات وعقد صفقات سريعة والعودة في اليوم ذاته. ويعمل المصممون على تجاوز جميع الصعوبات والأخطاء التي كانت في تصميم طائرة كونكورد المحالة على التقاعد الإجباري عام 2003. ولكن ستبقى الطائرات الحديثة التي ستخترق جدار الصوت ممنوعة من التحليق فوق اليابسة، وسينحصر عملها فوق المحيطات، إلى أن يجد المصممون طريقة ما تجعل اختراق الصوت بأقل صوت.